اليوم هو عصر استخدام العقل. إذا نظرت من أين تأتي الاختراعات، من أين تأتي الابتكارات الجديدة؟ الاختراعات تأتي من العقل. على سبيل المثال انظروا كيف أحدث الإنترنت ثورة كبيرة في العالم. هذا اختراع إنسان واحد، أي أنه إذا فكرت أنت أيضا يمكنك أن تبتكر شيئا مماثلا. هذا ليس مستحيلا. إذا فكرت بجدية يمكنك أن تبتكر شيئا لا يغير فقط مصير بلدك أو شعبك، بل يمكن أن يغير مصير العالم كله. هذه هي قوة العقل. أما قوة الروح فهي أقوى من ذلك بآلاف وملايين المرات. لكن لماذا نحن محرومون منها؟ اليوم سنعرض عليكم ما هي العوائق. هناك حوالي 10 عوائق، وإذا لم تزل هذه العوائق فلن تتمكن من الوصول إلى تلك القوى الخفية الموجودة داخل العقل. وبالمثل فإن الكنز الموجود داخل الروح وهو كنز عجيب لن تتمكن من الحصول عليه أيضا. هناك 10 عوائق و10 أعمال، 10 مهام أو أفعال يجب عليك القيام بها حتى تستفيد فعليا من هذا النظام العجيب. الآن بالنسبة لهذا الدماغ هناك 10 عوائق. ما هي هذه العوائق 10؟ انظروا، كل يوم يمر هو نعمة عظيمة. إذا لم نحاسب هذا الوقت وإذا لم نقدر قيمته فبالتأكيد هذا الدماغ بكل قدراته سيدفن في التراب. لن نستطيع أن ننجز أي عمل عظيم. أنتم لن تستطيعوا. أولا عليكم أن تقيموا ساعة واحدة. ما هي قيمة الساعة الواحدة؟ الناس يقضون ساعات في مشاهدة الألعاب على التلفاز ويستمعون لمناقشات عبثية سياسية. يشاهدون كرة القدم، لاعبو كرة القدم يربحون. ماذا تربحون؟ أنتم تضيعون وقتكم. أخبروني أولا ما هي قيمة الساعة الواحدة؟ ما قيمتها؟ صدقوني إذا نظرنا إلى قيمة ساعة واحدة من منظور إسلامي فهي أغلى من كل كنوز الدنيا. لا يمكنكم زيادة ساعة واحدة من أعماركم. لهذا قيل إن هناك فرقا بين الإنسان والحيوان. الحيوان ليس لديه عقل، الله لم يمنحه عقلا كهذا ولم يمنحه روحا. أما أنتم فقد منحكم الله العقل والدماغ والروح. فالفرق بين الإنسان والحيوان هو أن الإنسان هو من يسعى كل يوم لتحصيل العلم النافع، أي العلم الذي يجلب له التغيير والذي يحقق له التقدم في الدين والدنيا. الإنسان هو من يكتسب كل يوم علما نافعا ويعمل عملا صالحا، أي يجعل دنياه أفضل أيضا. أما إذا لم تحصل على علم نافع طوال اليوم ومرت الليلة أيضا دون عمل صالح فبالتأكيد أنت في مرتبة الحيوانية. كما قال القرآن: بعض الناس يمشون على الأرض كالحيوانات بل هم أضل سبيلا من الحيوانات.